العيش لفظ عامي فصيح شائع في العالم العربي، له معان متنوعة. في مصر العيش هو رغيف الخبز، وارتبطت الكلمة بمفهوم أعمق، فالعيش عند المصريين ميثاق غليظ، يقولون إحنا بينا عيش ملح، إشارة إلى الوفاء والثقة الواجبة، والعمل عندهم لقمة العيش. وفي دول الخليج يختلف المعنى قليلا، وإن كان يدل أيضا على ما يسد الرمق، فيطلق العيش على الأرز. أما في المغرب العربي فكلمة عيش هي حياة الإنسان والعيش الكريم، تلفظ بالتصغير العيشة والمعيشة، وتعبيرا عن الشكر والامتنان، يقولون يعيشك. وبطبيعة الحال لا يختلف اثنان في أن عيش أصلها فصيح، ففي المعاجم العيش الحياة، وعاش يعيش عيشا ومعيشة. والعيش ما تكون به الحياة من المطعم والمشرب والدخل. والعيش هو الخبز، وبسطة العيش سعته. أتعرفون كلمات أخرى معانيها متنوعة؟